الماشينة لافي تهرست لنا وإن شاء الله بربي حنا شرينا البريك. هاو البريك شريناه ورانا باين نعاودوها بالبنية إن شاء الله بالبريك. وهاي وين لا العجنة تاع السيمة، يعني الإسمنت، هذا الإسمنت وإن شاء الله يعني ابقوا معنا حتى نكملوه. والآن بدينا في هذه الزاوية إن شاء الله غادي نخدمو الماشينة لافي. والآن تقريبا أصبحت الماشينة لافي كاملة. غادي نشوفها كل هذه الثقوب. عندنا ماشينة لافي عن طريق الجزم. طبعا كل الأجهزة الخاصة بالكهرباء سوف نلفها بالجزم، لأنها ضروري نبعدها عن الماء. بعد ذلك نجعل لها غلاف إلى الخارج وسوف ننزلها عن طريق الماء. الحمد لله تمت المرحلة الداخلية اللي تحراش وكاع. مهم الماشينة لافي راهي مارش. هاي موتورها تحت مارش، ونديرولها لابريز ساي كملناها الداخل، ونديرولها تحرش من برا كاع غير من الداخل بلعناه، باقي التحراش من برا. هيا والحمد لله رب العالمين. وكان تنكملوها ونوريوها لكم تمشي كاع ضرب واحدة. السلام عليكم. والخدام المارشو تقريبا هو معروف. أي السلام عليكم.